أنا فريال عادل محمد القاسم، موظفة في بيت الصابون، مسؤول عن المستودع عن المواد اللي بتدخل بيت الصابون والمواد الجاهزة اللي بتخرج لبيت الصابون، ويطلع يعني على أكمل وجه للجمعية. وبعد هيك يعني الجمعية بتوزعه على باقي المحميات كمحمية ضانة، عجلون، دبين. الإشي اللي وفرته إلي وظيفتي اللي هو دعم مادي ومعنوي. كنا يعني ناس بسيطين عايشين في بيت للإيجار، علينا ديون، فالحمد لله يعني من خلال وظيفتي قدرت إنه شوي شوية إنه أنا أحسن من المستوى المعيشي إلي ولأسرتي. أكيد خففت علينا من الناحية المادية، وأمورنا تغيرت للأحسن، وحياتنا المعيشية صارت أحسن وأحسن. هلا أهم شيء عملته المحمية لأهالي عجلون إنها وفرت فرص عمل لأبناء المجتمع المحلي، كمان كان في عندها برامج توعوية لكيف المحافظة على البيئة، على النباتات، على الأشجار. أنا صراحة بنبسط كثير لما يجي زائر ويعجبه شغلنا، بحس بالفخر والاعتزاز، بنبهروا كثير لما إنهم يجوا ويشوفوا شغلنا ونحكي لهم عن آلية الشغل، وإنه كل إشي بيتم بشكل يدوي، ويرجعوا مرة ثانية يحكوا إنه عجبنا الصابون وبدنا كمان.